اللبناني غير، بيخلق حاضر لكل شيء، دايما up to date وبينبش على القصص الجديدة. 你好. 你好. Mom، فيك تحولي لي مصاري على ال ATM please؟ بيعرف كيف يستفيد من وقته، ويلي ما بيلاقيه بيخترعه. نحن كمان من هالبلد، ومثلك ومثلك حاضرين دايما نتطور. منشان هيك منضل نبتكر حلول وخدمات إلكترونية جديدة بتسهل حياتكم لنكون مصدر لراحة البال.